خلق الضلال خلق السعادة خلق الشقاوة خلق الحياة خلق الموت خلق الأغداد خلق كل شيء فضل إنسانا على إنسان زمانا على زمان مكانا على مكان بلدا على بلد يوما على يوم ليلة على ليلة شهرا على شهر ummatan ala umma millatan ala millah Yaf'alu ma yasha yaqdiru ala kulli shay wa huwa yaqdir wa la yuqdar wa huwa yas'al wa la yus'al Nashhadu annahu la ilaha illahu wahdahu la sharika lah ला शरीक लहूफी फिन वला फ़ी कलाम वला फी कमाल लाफे वजूदही वला फे वजूबुलूह वला फेबूबी अति वी महबूदी अति वला फी महमूदी अति वला फी मसजूद ल फे मिल्कि वला फे मुल्कि वला फे मलकूते لا في جبره ولا في جبروته لا في عظمته ولا في عظموته لا في رحمته ولا في رحموته لا في فضله ولا في تفضيله لا في كرمه ولا في تكريمه لا في شرفه ولا في تشريفه لا في مجده ولا في تمجيده ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي بعثه الله عز وجل وارسله بالرساله والهدايه والدرايه والوقايه والعنايه والامانه والصداقه بعثه الله عز وجل بالامامه والقياده والسياده والرئاسه جعله الله عز وجل أتم البرية أكمل البرية أعلى البرية أرفع البرية أجود البرية أجمل البرية أحسن البرية زينه الله تعالى بالأخلاق المرضية والآداب الجيدة. شيده الله عز وجل وأيده وأكده بالبينات الواضحه والدلائل القاطعه والبراهين الساطعه والمعجزات اللامعه نسأل الله تعالى أن ينزل بحار فضله وصحائب كرمه عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم كانوا يرون وجه النبي صلى الله عليه وسلم المتلالا الذين هم كانوا يركعون مع ركوعه ويسجدون مع سجوده الذين هم كانوا يحبون النبي صلى الله عليه وسلم حق محبه الذين هم كانوا يفدون بابائهم وبامهاتهم وباولادهم وباوطانهم وببلادهم وبميلادهم وبتيلادهم حتى بمهجهم في حبه وحب نبيه وهم الذين كانوا يدمون مستوى الارض بدمائهم لاعلاء كلمه الله عز وجل وهم الذين كانوا يفتخرون بالتفدي والتضحيه وهم الذين كانوا يفتتون يشتتون يمزقون يدمرون كل السلطه والسيطره الطاغوتيه والشيطانيه من الاباطل والمفاسد عن وجه الارض بركوز ارجلهم لا يخافون في الله لامة لائم وهم الذين كانوا يبلغون كل ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم من الهدى والسنن من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة من الغرب إلى الشرق من الشرق إلى الغرب من الجنوب إلى الشمال من الشمال إلى الجنوب من أفق إلى أفق صلى الله تعالى عليه وعليهم ومن اهتدى بهديه ومن استنى بسنته ومن تخلق بأخلاقه ومن تزين بتزينه ومن تدرس بتدريسه ومن نجح بحبه واتبع حق اتباعه علماء امته وفقهاء ملته وسلم تسليما كثيرا كثيرا الحمد لله الحمد لله جل مجده عز ثناؤه تقدست أسماؤه تعالى صفاته تواترت آلاؤه توافرت نعماؤه الذي خلق الإنسان فطر الجان بعظيم منته نزل القرآن جعله بين الحق والباطل الفرقان فضل زمانا على زمان مكانا على مكان انسانا على انسان شهرا على شهر يوما على يوم ليله على ليله امة على امة مله على مله نشهد انه لا اله الا هو وحده لا شريك له لا شریک لہو فات ہی ولا نعوت ہی ولا فلام ہے ولا فمال لا فجود ہی ولا فِ لا لافی آتی ولا فروبی آتی ولا فودی آتی ولا فحمودی آتی ولا فسجودی آتے لا في ملكه ولا في ملكه ولا في ملكوته لا في جبره ولا في جبروته لا في عظمته ولا في عظموته لا في رحمته ولا في رحموته ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي بعثه الله عز وجل وارسله بالرساله والهدايه والدرايه والوقايه والعنايه والامانه والصداقه بعثه الله عز وجل بالامامه والقياده والسياده والرئاسه الذي ادى الامانه وكشف الغمه نصح الامه نسأل الله تعالى ينزل بحر فضله وصحابه كرمه عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم كانوا يرون وجه النبي صلى الله عليه وسلم المتلالا وهم الذين كانوا يسمعون بشراشر تلاوة النبي صلى الله عليه وسلم الذين هم كانوا يركعون مع ركوعه ويسجدون مع سجوده صلى الله تعالى عليه واله ومن اهتدى بهديه ومن استن بسنته ومن تخلق باخلاقه ومن تزين بتزينه ومن تدرس بتدريسه ومن نجح بحبه واتبع حق اتباعه علماء امته وفقهاء ملته وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون وقد ورد في الخبر عن النبي الامين المامون الصادق المصدوق الابر صاحب القبر الاعظم صلى الله عليه وسلم انه افصح حيث قال ليس منا من لم يتغن بالقران وقال حافظ الحديث شيخ الاسلام حجة الاسلام ابن حجر ابن الحجر أثقلاني رحمه الله ليس منا من لم يتلذذ بالقران وقال الحسن البصري رحمه الله ليس منا من لم يجهر بالقران